علي قائد هذا التاكسي. الإذاعة السودانية تقدم يوميات سايق تاكسي، في التأليف محمد شريف علي، التمثيل محمد شريف علي، محمد عبد الرحيم قرني، التسجيل والمونتاج عباس محمود، المخرج المساعد غادة عزت كمال. يوميات سايق تاكسي، الإخراج زكية محمد عبد الله. عدة الشغل جاهزة؟ كمان النشاط عندها عدة شغل؟ أجي مالي ما عندي عدة الشغل، عندي عدة الشغل، المخرز والبلال والجورسيه ديل ما عدة الشغل. المهم اللاعب ده عاوزك تمشطي لي مشطة كده دقاقة. اللاعب الفات شايفك كوفت له شعره. والله اتضح انه الكوفيت ما بيقنع مجلس الإدارة. أي. بمشطه وبنزل له الجورسيه. أيوة. ب 15000 جنيه. اسمعني، خليه 70 100000. خليه 100000 عشان بقت القروش ما عندها. بمشطه وبنزل لك جورسيه. بنزل له ب 100000 جنيه. اتضح انه الكوفيت ما بيقنع مجلس الإدارة. بمشطه لك وبنزل له الجورسيه ده زي عجب عينك، لكن ب 100000 جنيه. ليه؟ مشطت راس الرجاء الصالح؟ انت هسي انا قاعده اتدخل في قروش مشاويرك دي؟ يا اخوانا خلونا في المهم يا خلونا في المهم يا ولا كده؟ كده خلونا في المهم يا اللاعب ده لو جاب لي مبلغ محترم الله يبرطبكم انتوا الاثنين. انت لقيته وين؟ والله لقيته سايق لي درداقه في سوق ليبيا. وعرفته بينفع لاعب كيف؟ يا اخي دي دايره لها كلام، شوارع سوق ليبيا الضيقه دي شفتها وزحمه البشر، جاري بالدرداقه بزغلب جاي وجاي، لمن طلع من الشارع كله ما صدم زول، بس قلت ده زول. وده دي يعني شنو دي بتاع محاور مراوغ درجه اولى، لياقه فت، بيطلع من اي مدافع، بعدين عنده قوام، عنده عضلات تبش. اها، هتجهزه كيف وهتجهزه بايه؟ والله حاجهزه كلاعب شنو؟ حاجهزه كلاعب كاميروني، بيشبه ناس الكاميرون ذاته. والله في ملامحه كده. والمشاط بتملك الناقصه. انت عارف مجال ادارات الفرق دي اللي عندنا دي، جيب لهم واحد مفتل وشعره ممشط وقول ده محترف، بيشتروا والله مضمون مضمون. وانا مشاط ذاته يعني بغيب عليكم؟ اها، بعض المشاط الاعلام مشاط يعني ذاته بخيت عليك. بخيتي. هاي وديك ذاته بيشتروه مغمدين. مشاطي انا ذاته بخيت عليك. اها، بعض المشاط الاعلام تشوف لك صحفي صحفيين ها يعني يروجوا لك للاعبك ده، مثلا ده حنسميه سميه كورونا فقري تمام، بقشقش ياهو كورونا الحريف بيصل في الخريف، ده المنشي بتاعنا. كورونا يتوجه لاسبانيا لتسويه اوراقه والعوده في مطلع يونيو القادم. عناوين بتاع الدرداقه يمشي اسبانيا، ما كبرتها يا اخي. يا اخي قول يمشي ام دم حاج احمد، يمشي حته بجاي قريبه يا اخي، وادي اسبانيا يا اخي. والله ده انا عاوز فيه 30 مليون دولار غير حقه اللي هو حقي برضه. امانه ما مستفيد. ونحن تجدع علينا الملاليم دي؟ وصلنا خلاص، بس عندك هنا جرايد رياضيه سياسيه، جرايد يا جرايد رياضيه، جرايد سياسيه، جرايد. تعال اديني جريده الخنفس الرياضيه. تفضل. الله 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 الله، شراء اللاعب المحترف كورونا ب1004 مليون وشقة ديلوكس ونسريات شهرية 60,000 جنيه سوداني وعربة. يا اخوانا ده ما بتاع الدرداقة. يا سواق كيفك؟ اوه المشاطة. اها، الوجيه ضرب لك عنده لاعب جديد؟ لا انا جيتك. نحن ليه ما نلعب نفس اللعبة؟ كيف؟ نبيع محترفين. كيف؟ نحن في حلتنا عندنا مكوجي ما شاء الله طوله عريض، ناقصه بصل مشاط. جرايد. جرايد سياسية، جرايد رياضية، جرايد. تعال يا بتاع الجرايد، تعال. أيوة. تعال. ايوه يا زبون. اديني الخنفس الرياضية. جدا، اتفضل اهو الخنفس الرياضية. فرق القمة تتنافس في اللاعب مكوجي، سعر اللاعب ارتفع ل5 مليون دولار. وكيلة اللاعب أم عزين تطالب بسعر أكبر. هي عفيت منك يا المشاطة. يوميات سايق تاكسي، في التأليف محمد شريف علي، التمثيل محمد شريف علي، محمد عبد الرحيم قرني. سائق تاكسي: غدير مرغني، منال جمعة، أميرة أحمد إدريس، سميرة مسعود، والكندي الأمين. التسجيل والمونتاج عباس محمود، المخرج المساعد غادة عزت كمال. يوميات سايق تاكسي، الإخراج زكية محمد عبد الله. فترة.